اتصل علي شخص قال لي اريد اسوي لي اعلان بكركوك، قلت له اخذ 3 ملايين. قال انا اريد اسوي الاعلان على مستوى العراق، تسوي لي ضجه. قلت له اخي انا طالع عندي فايز في كركوك، راح اعطيه سيارة، شنو رايك اجي اسلم السيارة من يم محلك وهم اسوي لك اعلان وهم اذكر بالبث لمدة 10 ايام اني راح اروح اسلم السيارة من يم هذا الشخص واخذ منك 10 مليون دينار عراقي. قال موافق. ايش قد صفت علي السيارة؟ صفت علي 5 ملايين، السيارة قيمتها 15 مليون دينار عراقي. شوف الله سبحانه وتعالى ايش قد عظيم، الف الحمد لله والشكر. الرزق بيد الله، ما حد ما يعرف وين رزقه، حتى بالسيارات بالتسليمات السيارات الله سبحانه وتعالى رزقنا. فمن يوم وغادي بعد نريد باي محافظة، طالع عندنا هسه ممكن فايز الاخ بالحله، فاي شخص يريد باي محافظة يريد اعلان خليه يحجز من هالساعة، من تطلع عندنا سيارة نجي نسلمها من يومه ونسوي له اعلان اني وشكو مشهور ويايا من رايد من الويلات، نجي نسلم السيارة من يمه ونذكر بالبثوث لمدة 10 ايام، والتسليم يكون يمه ونسوي له اكثر من اربع خمس فيديوهات ناخذ منه.